السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة بلقياكم وأتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. وكل مريض داخل الفيديو بغرض الشفاء أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم إن شاء الله. كل من قال آمين يا ربي، وتكون الوصفات إن شاء الله سبب في العلاج. إذن أحبابي، المهم أحبابي، فضلا طبعا وليس أمرا فقط، لتصل الوصفة للناس اللي بحاجة لهذا العلاج، وتشجيعا للمزيد من العطاء انكم تضغطوا فقط لايك للفيديو، لن تخسروا طبعا شيئا، وجزاكم الله الف خير كل من ضغط لايك. اذا احبابي، هذا مشروب وصفه تقوي المناعه ويخلصك طبعا هذا المشروب من الزكام، السعال، الحاد والرشح وسيل الانف والبلغم بشكل مباشر، يعني مباشره بعد استخدام الوصفه. والوصفه كتطلب فقط 3 ايام، لا تزيد عن 3 ايام. حد العلاج هو 3 ايام بالكثير، فقط 3 ايام، يعني لا تزيدوا عنها. بالنسبه لهذه الوصفه، طبعا بالنسبه للمكونات نقول لكم المكونات قبل الطريقه. سنحتاج الى الزنجبيل فقط عصيره، انا غادي نوريكم كيف ساستخرج عصيره. سنحتاج الى فصان من الثوم، وسنحتاج من احسن الثوم يكون الثوم هذا الثوم الحمراء او الثوم الاحمر. الليمون او الحامض عصيره، والقليل من الزعتر، وطبعا العسل. اذا كان عندكم عسل طبيعي اعملوه في الوصفه، يعني ضروري في الوصفه. اذا لم يتوفر طبيعي في الحالات القصوى استغنوا عنه، لكن يجب عسل طبيعي لتحليه هذه الوصفه. فهذه الوصفه ان شاء الله باذن الله تشفيك من الزكام والسعال الحاد والرشح، وكذلك سيل الانف والبلغم الموجود في الصدر، وكذلك تقوي المناعه وتحارب جميع الفيروسات باذن الله تعالى. ف بالنسبه لطريقه استخدام الوصفه، اول شيء عندي هنا الزنجبيل. ساقوم ببشر كميه من الزنجبيل، يعني على حد ما تعطيني يعني ملعقه فقط، او بامكانكم انكم عدم يعني بشروا، لاننا احنا سنحتاج فقط الماء. المهم انا ساقوم ببشر كميه بهذا الشكل. مهم بسم الله، بعد ما قمت بتقشيره ساقوم ببشره. هذه اول خطوه. طبعا اول خطوه لاستخراج عصير الزنجبيل الصافي فقط بهذا الشكل. اذا هنا بعد ما قمت ببشره سوف نبدا بعصره بهذا الشكل. هانتوما كيخرج لنا العصير او ماء الزنجبيل بشكل صافي. فهذه هي طريقه استخراج عصير الزنجبيل. اذا هنا عندي تقريبا حصلت على ملعقه كبيره، شايفين؟ هنا عندي تقريبا ملعقه صغيره من الزعتر، غادي نضيفها كذلك على هذا الزنجبيل، وغادي نضيف كذلك بالنسبه لهذا الليمون سوف نقوم باخذ فقط عصير ليمون. الا عندكم هذا الليمون كبير تاخذون يعني نصف ليمونه عصيرها. اذا سوف اقوم بعصرها على هذه المكونات، نقوم بالتخلص فقط من هذه البذور ونقوم بعصرها بهذا الشكل. هذه الوصفه انا عملتها من كم يوم، كانت عندي رشح وسيلان بالانف والاعراض اللي كنت ذكرت لكم، فلهذا انا حطيت لكم هذه الوصفه. انا عملتها بهذه الطريقه، وكنت كناخذها انا مرتين باليوم، فلهذا انا شاركتها معكم. وما شاء الله من اول استخدام تحسوا براحه في الصدر. اذا بعد هذه الخطوه غادي ناخذ